من كام يوم كنت قاعدة مع حد من زمايلي وبسأله: هو انت ايه اللي بيميز شغلك او بيميز المكتب بتاعك؟ قال لي: يعني ايه؟ قلت له: يعني انا اللي بيميز شغلي او بيميز مكتبي ان انا باخد الفراغ من الكلاينت او البلان، وبشوف متطلبات الكلاينت ايه، وابدا ان انا اتعامل مع البلان اكنه بازل، وابدا اشوف اوزع كل متطلبات الكلاينت ده، سواء بقى هو عايز كام غرفة، عايز يعمل المساحة او يستغل المساحة بشكل معين، و او عايز يعمل ايه بالظبط في البيت بتاعه، في الفراغ بتاعه، في الستور بتاعه. وابدا ان انا اشتغل على ده، وبتعامل مع الفراغ كأنه بازل. يعني لازم مسارات الحركة تكون موجودة، لازم المكان نفسه يكون مريح، لازم يكون نستغل المساحات بشكل كويس، حتى لو كان مساحات صغيرة أو مساحات مش كبيرة، أو مش قادرة ان العميل شايف ان هي صغيرة على كل متطلباته، فاحنا لازم نستغلها بشكل مناسب. وبعد كده بنبدأ ان احنا نعمل ديزاين بتاع يعني ال 3D او كده. فسكت كده شوية وقلت له: هو انا ليه دايما عمري ما بتكلم عن ان شغلي عامل ازاي؟ يعني الكلام لازم يجيب بعضه لما ابقى قاعدة مع حد واتكلم مع حد، وابدأ ان انا افكر، او ان انا بسأل سؤال، ولما برد على نفس السؤال ليا ببدأ ان انا بلاقي نفسي بقول اجابات يعني عمري ما جاوبتها لحد. وده كان اخر تصميم عاملينه لبيوتي صالون في دبي.